أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء जब हमजा पर वक़फ़ करेंगे तो आगे अलिफ खुद पढ़ेंगे, हमजा ज़बर अलिफ। अब मिला भी सकते हैं बिनाअ व अंज़ल मिनस समाई فأخرج به من الثمرات رزقا لكم رزق पर सीधी निकाल رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون